قول لي وشنو هي اللغة اللي تحكي بها à part اللغة العربيه؟ L'anglais و français. الله يبارك، ما شاء الله. تقدر تعطينا كلمة ولا جملة بالفرنسيه ولا بالانجليزيه، وال public في الدار يقول لنا واش معناتها في commentaire. خلاص OK، l'anglais، حنخير اللغة الانجليزيه، forecasting. D'accord، شكرا جزيلا، صحيت يا اخو. قول لي وشنو هي اللغة اللي تحكي بها à part اللغة العربيه؟ Espagnol. D'accord، تقدر تعطينا كلمة ولا جملة بسبنيوليه، و public يقول لنا في commentaire واش معناتها. Bien sûr، te amo mucho mucho. D'accord، شكرا جزيلا. وانت يا اخو، وشنو هي اللغة اللي تحكي بها à part اللغة العربيه؟ صحيت يا اخو. قول لي وشنو هي اللغة اللي تحكي بها à part اللغة العربيه؟ وراني يا صاحبي. معليش يا اخو، اعطينا كش كلمة تقولوها باللهجة الوهرانيه. صح، درحتني هذه، غير صحاب milieu وهران يعرفوها غاد. D'accord. غادي شكرا. ندير لك histoire غادي.